السلام عليكم مستمعي موقع القصير. اذا مرحبا بكم في تمرين فيما يخص درس لي زاتوم اي لي زيون او الذرات والايونات اللي غالبا كتعطى فيه هاد الجواب بحال هكا اللي تيطلب منك انك تكمل بناء على مجموعه من المعطيات اللي غنشرحوا كل خانه والطريقه باش كنعمروا. دونك فقط تحتاج شويه ديال الضبط ديال المصطلحات. الا عرفت المصطلحات القاعده اللي غنطبقوها هي نفسها في جميع التمارين. اول حاجه اللي كتعطي لي طابلو بحال هذا. دونك سا سي ان طابلو فيه دي كاز هنايا وكاين دي كاز هنايا. في كل سيلول كاينه سميه. مثلا هنايا عندي لاطوم. لاطوم هنا عندي سميه ديال لي زاتوم، لا لونغ لا تي او لي نون ديالهم. لاطوم عطوني الومنيوم، اكسجين، وهذه خاويه، وكاين ليدروجين. مزيان. هاد الشيء عندي لو سيمبول او الرمز ديال هاد لاطوم بحال الالومنيوم واش كنرمزو ليه. لا شارج دي زيليكترون دو l'atome. خاصني نحسب لي زيليكترون ديال l'atome. La charge du noyau de l'atome. La charge de l'atome et le numéro atomique. هنايا ولا العدد الذري، عدد الالكترونات ديجا درناها. دونك هنايا كل حاجه غنعمروها. يلا حتى هنايا عندنا مزال ناقص 100 او، هنا ناقص او، هنا بليس 11 او، هنا 13. الوغ اول حاجه تذكير سريع فيما يخص الدرس. دونك اللي مازال ما ضربش سميتو ننصحك بانك ترجع للقناه وتشوف الدرس ديال لي زاتوم لي زيون. راه تبع راه ديجا درت امثله بزاف بحال لو فير وامثله اخرين. دونك ننصحك انك تمشي للدرس وتشوفو ودير بوز كل مره وتضبط ورقه وستيلو. الوغ اول حاجه نبداو بلو سيمبول. هذا السيمبول خصني نكون عارفه، يعني كل ذره شفتهم في الثانيه. سمعت مثلا لو فير اف او، سمعت لو كويفر سي يو، سمعت ها هو لو فير اف او، لو كويفر سي يو، سمعت لارجون الفضه ا جي، سمعت لو سوفر اس الى اخره. دونك هنا الالومنيوم لو سيمبول ديالو هو ا ال. مزيان. دابا غنجيو لهادو هاد لي شارج. ملي تنسمع لا شارج شفنا بان الاتوم الذره الا كنتو كتعقلوا فيها مكونات. كاين في الداخل النوايو وكاينين دي زيليكترون. المهم هادو سو سون دي زيليكترون. وشفنا بان لاطوم كلها عندها ان شارج نول، يعني ما عندهاش لا شارج، اللي نوتر، يعني داك كي اللي كنرمزو ليها كيساوي صفر، كي صفر كولوم. دونك بمعنى ان لاطوم ما عندهاش لا شارج، ولكن لي كونستيتيون ديالها او لي كومبوزي ديالها او المكونات ديال هاد لاطوم اللي هما لي زيليكترون والنوايو اي بوسيدي شارج، عندهم ان شارج. دونك نبداو بلي زيليكترون. الا عقلتو بالنسبه لي زيليكترون قلنا بان هاد لي زيليكترون عندهم ان شارج نيجاتيف. دونك غنمدو ليها كي، كاين اللي كيسميها كي او، كي دي زيليكترون، وبيان كي ماجيسكيل ديال لي زيليكترون، وكاين اللي كيسميها كي فقط. دونك هادي غير السميه ما كيهمش. المهم مثلا نهضر على لا شارج ديال لي زيليكترون. دابا هنا كنهضرو على لا شارج ديال لي زيليكترون. هاد لا شارج ديال لي زيليكترون شنو هي؟ هي ناقص، لانها كتكون نيجاتيف او سالبه. زد هو العدد ديال لي زيليكترون اللي كاين عند الذره، اولا كيتسمى نومبر لو نيميرو اتوميك فوا او. او هي لا شارج اليمونتير. عندنا او كتساوي ناقص 1.6 في 10 أس ناقص 19 كولوم. في بعض التمارين ما كيطلبلكش انك تكتب هاد او، كتخليها بدالات او، فقط كتحط زد قيمته فقط. دونك كي او هي ناقص زد في او. دونك غنبداو بالمثال اللي عندنا هنا لاطوم. قلنا ان هاد زد هي لو نيميرو اتوميك. دونك الا بغيت لا شارج ديال لي زيليكترون ديال هاد لاطوم، لا شارج ديال زيليكترون دو لاطوم هو النيميرو اتوميك ديالو شحال؟ 13. دونك شنو غندير؟ ناقص زد او، ها هي ناقص زد 13 ونضربها في او. دونك هو القاعده فقط، ما غنديرش شي حاجه اخرى. بالنسبه للنوايو عرفنا بان النوايو تيكون عكس ديال الزيليكترون. النوايو ديال لاطوم، النوايو ديال لاطوم ديال الذره اش كيساوي؟ عندنا كي، نقدر نسميها كي ان، نقدر نسميها كي ان، نقدر نسميها كي ولا كي بريم ولا ما كيهمش. كتساوياش، هي زائد، بالعكس النوايو كيكون عكس ديال الزيليكترون. هادو سالبين وهادو موجبين. زائد زد او. دونك زائد زد او. لا شارج شحنه دي نوايو نواة، لاطوم ديال نواة هذا زائد اش؟ شحال عندي في زد؟ 13 نضربها في او. مزيان. دابا غنجيو لا شارج دو لاطوم. هنا قال ماشي لا شارج دو لاطوم ديريكت، لا شارج ديال لي زيليكترون ديال لاطوم، لا شارج دي نوايو دو لاطوم، لا شارج دو لاطوم. لا شارج دو لاطوم هي مجموع ديال لي شارج كاملين اللي فيها، هي هذا زائد هذا. شحال غيساوي؟
ناقص 13 زائد 13 يساوي صفر. وديجا بينا بانه واحد الشارج ديال لاطوم كيف ما كانت راه نيل، لان لي شارج سون دي كومبوزي نوتر محايدين. مزيان، حنا عمرنا من الخانه الاولى نرجعو دابا الخانه الثانيه. ندير اكسجين، نبداو بالسيمبول. لو سيمبول سي او ماجيسكيل. دونك الاكسجين باين. سيدي باش نشوفو حنايا العمر ما عطاونيش لي نيميرو اتوميك، ولكن الا جيت لهنايا شنو عطاوني؟ عطاوني لا شارج دي زيليكترون دو لاتوم. لا شارج دي زيليكترون دو لاتوم. هادو ياش هادو راه الشحنه ديال الالكترونات ديال اش ديال او، بمعنى ان هاد او راه عنده واحد عدد الالكترونات. دوك الالكترونات اللي عندهم واحد لا شارج راه نسميوها مثلا كي ديال هاد الالكترونات ديال الاكسجين شنو هي؟ هي ناقص زد في او. انا ما عنديش الزد، ولكن عطاوني هاد الكتابه قالوا لي انها كتساوي ناقص 8 في او. دونك الا قارنا طرفا بطرف او هي او ناقص هو ناقص زد هو 8، غنستنتج بان هذا العدد اللي حدانا راه هو الزد. دونك هو النيميرو اتوميك 8. مزيان، ها دابا نرجعو لهنايا. دائما تنقول بان لا شارج ديال الالكترون تيكونوا العكس ديال لا شارج ديال النويو. الا كانت هذه ناقص هذه غتكون زائد، هذه فيها 13 هذه 13 حتى هذه يكون فيها 8 بحال هذه زائد 8 او. مزيان، المجموع ديالهم غيساوي صفر لان لا شارج ديال لاطوم كتساوي صفر. مزيان، هذا نخليوه هي الاخيره غنرجعو لهذه. الهيدروجين عطاوني لا شارج دي زيليكترون دو لاتوم، عطاونا الشحنه ديال لاطوم او الالكترونات. تنعرفوا ان القاعده العامه هي ناقص زد او. اذا هادشي اللي كاين حدا ناقص شنو كاين؟ واحد غيقول لك زيرو، لا راه كاين ناقص واحد في او. الو هاد زد هنايا في هاد الحاله شحال كتساوي؟ كتساوي واحد. دونك هنايا غيكون زائد او العكس ديال هادي، العكس ديالها، لان النوايب لاطوم عندنا شحنه موجبه والمجموع ديال هاد الجوج كيساوي صفر. اذا الهيدروجين رمزينو هو اش. مزيان، على سيدي ندوزو لهاد المثال اللي هو ان ا. ان ا هو الرمز ديال الصوديوم. دونك هادشي خصنا نكون ضابطو، سميت ميخلونيش مبساطي صوديوم. بالنسبه للصوديوم عطاوني لا شارج دي نوايو. لا شارج دي نوايو تنعرف بانها هي زائد زد او. الوغ داكشي اللي حدا زائد ما بين زائد و او، ما بين زائد و او كاينه زد. اذا هاد 11 راه هي الزد اللي هي النيميرو اتوميك. الوغ هنايا هي 11. يقول لك انا ندير النيميرو اتوميك 11 شحال غيكون عندي لا شارج دي زيليكترون؟ لا شارج دي زيليكترون نيجاتيف. شحال من الكترون؟ 11 في او، والاتوم زيرو. اذا نتمنى ان التمرين يكون باين ما فيه حتى اشكال. هادشي بالنسبه للاطوم، لانه راه كاين فرق ما بين لاطوم وفرق ما بين لي زيون، لان الايونات حاجه اخرى. تيختلفوا في بعض القيم اللي كتعطى لك وكيفاش طريقه الحساب. اذا اشكركم على حسن المتابعه، دمتم في رعايه الله وحفظه.